أيتما سويتما السلام عليكم، تمنيح ان شاء الله رقاقك مني مليح. نهار كنت شارك خرج نجينواز ني خرج نكوتي تستا سبحان تشنا سوا تصيح نجان تعضبة الشن يفهم ديك الطريقة نصدم مش تسكير. بسم الله. غاري اثنين متجارين نش المقادير كيخت اختنين توارنت كنت زمات كنت تسمس بلان تمرا كنت نين يوذن واني كنت غير دروس غير زين من كيخنش اثنين متجارين اثنين كيسان السكر دو زو 2 verres de sucre, 2 sachets de vanille, 2 شغلين vanille. تميلونجي مليح حتى تضيف السكر. On mélange bien les œufs avec le sucre et vanille jusqu'à qu'on obtenir un mélange bien blanche. On met 100 ml de l'huile végétale. Et je نركز الزيت هذا 100 غرام من 100 ملل. ركزوا الشفاي 1 verre de lait. اي وقت ناتور ايش تقدو حت ناتور ندانو الناتور نخ ما راغاش نتفاني نخ مش ما يكنش كيخ ناتور دير كاسو شفاي ديال 100 مليلتر بغا جايين تمنت 4 كويير دو ميل بغا جايين تمنت عادي باش ما تخسى تقنت صافي تميلونجي مليح ميلونجي مليح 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 ان بو د سيل غير شويه نمرح هذا سكر لا لوفر شيميك 2 ساشي دو 8 غرام 2 لي ساشي دو 8 غرام دو لوفر شيميك هذا 8 غرام يشتن الاخرى هذيك 6 نشكيسان نفارينا سي فيغ دو فارين لي فيغ نورمال فيغ اتي لي فيغ غادي تسيتاي باش ما يقال كاسي غاشنتي وزنت ازاي ستريدا مزيان وصافي غير 6 نكيساني غير سي فيغ تخاوض شويه حتى غادي يسوم تخاوض مليح جينواز على مش سنتكي جينواز وصافي شات سبحان تستاضو تحسن زميترين تك جينواز مني تقساسيتني وسميتي مزيانين صبح نتي حنجاني قوتيني فيني تحن تا وين قلتي تا ونصدو الشي غالي كل كيم تشي غالي كل هذا استقنتني تي لا راني خذ استقنت من عشنت الحسا من عشنت نش نهار كي خديت كونفيتور دو فريز تني ليا جبن كيرتايز صافي قشنت لو ميلونج اللي با ويزير ويقسح توارنت قاس بيان كريش طنجشت اكوتي جي مي une cuillère à côté et j'ai mis 2 cuillères de cacao dedans en poudre de cacao. Vous mettez un Nutella, une cuillère de Nutella comme vous voulez. نشكير باش نسقن كير كاكاو نايطرن جايين هذا سكر à peu près 6 جايين شفاي سي فيغ 6 cuillères de lait froid. Comme ça on va obtenir la pâte un petit peu léger. Voilà. Ça y est, maintenant je l'ai mis de la poche à pâtisserie. Et voilà. Je coupe, c'est normal, تقصر. هي تقطي ضغطي مدورين توارين كنت على حساب انا شنو تعجبني سوا دي السنين سور لا فوي فانت لا ديساني غادي كانت سوا نشكي عادي وصافي جاسني طاوين قلت عادي حيت غايبرو وقتها دي السنين لي غو بيان توارين جي با لو طون جي مي لي رون كوم سا ا ما فاصون كي تيقول ريدين على حسابينو ايوا صافي السحمي خفران 160 دوغري فراني حما 160 هذا استغريتنا دغيا 5 minutes سي بري ساي et voilà. J'ai pas le temps de prendre le temps de décorer, de faire doucement, bien fait, tout, je m'en fous. J'ai mis des rocs comme ça, à la fin feuilletés, subhanin. Ils ont sorti des bons gâteaux. Et après, j'ai un petit peu que j'ai mélangé avec le poudre de chocolat. Et je commence à zigzaguer sur les gâteaux que j'ai mis là, sur les ronds. zigzaguer voilà. على حسب الديكوراسيون غاش تجي على حسب الزيت نص زري خاش تحن جات تقيتي التيك توك كيشات عجبها هي ناس صافي اتكرانش ولا ما متص نتكرس مزيرتي حرامي نخ كيش ندي تبارطاجي حيت بينا تسقى انت مي شي حاجه تبارطاجي تي كيدنا خاقاش انت سويت ما كيش ندي تبارطاجي حيت سبحان تي قلتي راه شي حنجه صافي
مرات شتي كيسر وقت زقزق شوي شوي تفيرو ثاني جيت شوي شوي تو انا ديناش ندي تاسج ديكوراسيون دا سبحان الله تصبح سوات طاس نش كيخ عادي وصافي حيت غاري الشهر ناني تاكوتي على الوقت معريخ اي زقزق يختمين وها لا فنت فطا سبحان ما شاء الله ثاوين وتعجبسن صافي الوقت تفضيش تكشوط نخرج موزير نخمش ما يغاش نتمو توين تارن حتى ديكورين ديكوراسيون ميلفي ايوا صافي هاكاش تسويتمات مني ان شاء الله غير تعجباش انت سامح انت مرا سور خطاس كي غاش ندير فيديو يمغا حيت سبليكيرتني بمشي كاتو ايكير توزونتوش ندير ديك فيديو دا مزيان ميدينا تسقى انت بمي ديك الفيديو نظام مزيان حيت دغيا وحارث نتشاخ من ديكر اني غاساتي ديك خامو يمغا زسني ديك جندا مزيان دازت السزرخ باش تتساسخ جندا مزيان جندا قران ونيك خصنا هذه خزا لاغوسات نيشان ني خاطي خزا فيت في وصافي هاكاكني تسويت ما اش نتني خطورات نوني ان شاء الله تمني خالي تعجباش انت ابخي مي غاثون اخذ هنا خص كونفيتور فريز زسني اتعمى خذ اخر كونفيتور دو فريز ما راه قلتني تيلا نهار هذا سيدني تيلا تجهرنا ساك فريزوها حيت ني غاري تزيد تمقرن تازم ني غاسوي داتك باش تسبحدغ بان تاخد شويه تشنج كونفيتور دو فريز غراس ان بو دو كونفيتور دو فريز اسكريش تنجج تيروست اتفطس سبحان شناهي الطاس تمني ان شاء الله هذا شنت تعجبها سويتما ما تعجبهاش انت ويتون تشاجم بوني طاغوس تيري فيا مروه بوني تشاج نكومونتير دا مزيان تيري دا سبحان اما شنو كنيت نخكني ويتما سويتما تشكر كني وسوا الطاس ومني خطورات ناني ان شاء الله تمني هذاكم تعجب فيديو ناني جديد ان شاء الله بسلامه.